السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. هذا التشعيع اعتبره الناس، انا لم اعتبره. انا من ضمن الخبراء ومن ضمن العلماء. انا عندي رايي، انا عندي خبرتي وعندي رايي، فهمتي؟ كباحث انا لن اعترف بالاساليب التي تستعمل التشعيع، لن أعترف بها حياتي حتى أموت، لأن هذه الأشياء الآن هي مضرة أكثر ما هي نافعة. نستعمل الآن وسائل التصبير وتحفيظ المواد الغذائية التي تقضي على الجراثيم، يعني طالت حتى التمر كله يعني حتى الزيتون الأسود، حتى السمك. تشعيع الآن السمك يتشع، ماشي في المغرب باقي ما كيشععش. إذا ناخذ التمر ديالنا الحمد لله موجود. كاين بعض الدول اللي بدات التشعيع بحال تونس والعراق وبعض الدول الأخرى اللي كيشعوا هذا الأسلوب ديال التشعيع ديال اللي كيستيريليزيو به التمور. ولذلك أنا كما قلت أسلوب التشعيع لن أقبله أن يجرى لأي مادة غذائية. كاين عندنا الحرارة ممكن نصبروا بحال السمك الان راه كنديروه في علاب، كنصبروه كنطيبوه ما كاين مشكل، ولا ممكن نجفوه، ممكن نملحوه، ممكن نديروا السكر بحال المربى الكونفيتير. المربى كاين فيه الناس السكر اللي كيديروا واحد البسطره كيبقى. ولكن التشعيع الذي يعتبر تقدم علمي بالنسبه لي فهو خراب علمي، لأن ليس هناك تشعيع غير مضر وغير ضار. ولذلك هذه الطرق، هذه الناس باش ما نعطيوش واحد النصيحة على التمر ونخليو الناس ياكلوا أي شيء. إلا كاين التمر في المغرب، عندنا التمر، عندنا بوفقوس، عندنا بومجهول، عندنا زاكورة والمتفيلات. هذو المناطق اللي فيها التمر ربما ما يكفيش للاستهلاك، ربما نستوردوا، ولكن حتى الاستيراد خاص تكون الشهادة الصحية ويكون تمور غير مشعة وماشي تمور راجعة من الأسواق. يعني احنا ولكن الدكتور كيفاش غنعرفوا احنا غير مشعة؟ علينا في اطار جمعيه المستهلك نحن نجتهد ان شاء الله، نحن نجتهد، ولكن الاجتهاد ديالنا كيكون دائما محدود. هذا هو المشكل. يعني فهاد كنشريو التمور ولكن ما غنعرفوهاش. التمور علينا، التمور داخله اللائحه ديال المواد الغذائيه اللي واصلها التشعيع هذا. فيجب ان يحذر الناس، وماشي علينا، ماشي حيت قلنا راه بعض الدول فيها التشعيع صافي راه الناس يخافوا من المنتوجات ديالها، لا ابدا. كاين تمور الان تونسيه، كاين تمور جزائريه، كاين تمور عراقيه غادا تكون ملوثه من جراء الحروب فقط. اما كاين تمور سعوديه جيده، الناس اللي كيمشيو للعمره كيجيبوا تمور جيده. ما عندناش مشكل. فغير هو لازم المعلومه تكون عند الناس باش ما يتهوروش فقط. خاصنا نعطيو المعلومه باش ما يتهوروش، تكون تمور جيده. فالتمر ملي كنخزنوه في المناطق اللي فيها رطوبه كيفسد طبعا، كيوليو فيه فطريات. ولكن هي غير مضره اللي سمعتها. غير مضره علي. نقيوه مثلا ناكلوه. فطريات ديال الكاوكاو كتعطي الميكوتوكسين، مضره اكثر من التمور من التمور. وبعض المرات فطريات كتعطي ميكوتوكسينات على الزيتون الكحل وما كتعطيش ميكوتوكسينات على التمور. فكيفما كان الحال هذه غير معلومه زدناها للناس باش دائما يتحراو الاشياء النظيفه والاشياء اللي ما فيهاش كيماويات واللي محفظه بطرق سليمه. بشأن المرأة الحامل، نعم، بصدد المرأة الحامل، فحاليا خاصها تبدا تاكل التمر ملي تحمل من الأحسن. المرأة الحامل نعطيوها نصائح ماشي غير على التمر. الحمد لله البرنامج هذا واخا نوسعوه ونعطيوه معلومات، وكل الكلام وكل المعلومات التي نعطيه هي نافعة. النساء الحوامل ملي المرأة تعرف راسها حامل خاصها تلتزم بالطبخ المنزلي. نعم. ما تاكلش طبخ صناعي ولا تاكل برا، خاصها تاكل طبخ منزلي، اشياء بلديه، زيت الزيتون. وخاصها تبدا تاخذ التمر 50 حتى 100 غرام يوميا. التمر لماذا؟ لان ماشي حتى تبغي تولد عاد تاخذ التمر، لا، خاصها تبقى تاخذ التمر ملي تحمل، لان التمر فيه كالسيوم، والمراه الحامليه محتاجه الفيتامين دي والكالسيوم اثناء الولاده. ولذلك النساء اللي عندهم فيتامين دي ناقص لا يمكن يولدوا عادي، لأن الكالسيوم بدونه لا تعمل العضلات. نعم، عضلة الرحم. نعم، لا عضلة الرحم ولا عضلات اليدين ولا الرجلين، لأن كاين واحد هذاك الكومبلكس، يعني هذا المركب التروبوميوزيك هذا، لما كانش الكالسيوم لا يمكن تكون يعني انقباض عضلي، كونتراكسيون مسكولار، من المستحيل. هذه لا يمكن يكون تيار عصبي بدون كالسيوم، من المستحيل. الجسم ديال الانسان حنا تكلمنا عليه في حلقه كيحتوي على كيلوغرام كالسيوم. 60 كيلو، اللي عنده 60 حتى 62 كيلو عنده كيلوغرام كالسيوم. ولذلك النساء الحوامل ياكلوا التمر من الاول، والتمر مصدر كالسيوم فوسفور حديد، طبعا فيه فيتامينات مثل باء 1 باء 2، وفيه شويه فيتامين سي. الرطب فيهم فيتامين سي، ولكن التمر يابس فيه غير شويه فيتامين سي، فيه فيتامين ا، فيه شويه حتى فيتامين ك. ثم ان فيه هرمونات، وهذه الهرمونات هي اللي كتخلي
كتساعد هذيك الانقباضات ديال العضله الرحم عند الوضع. المرأة خصها تتحرك، بعد المرأة الحامل تتحرك، وخصها تاخذ التمر كل يوم، وخصها تاكل الطياب ديال الدهر. هادو هما الاشياء اللي غادي يخليوها الوضع ديالها يكون سهل. والتمر طبعا هو جزء من الغذاء ديالها. في سورة مريم، اظن في سورة مريم، وهزي اليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. جنيا فعلا. هذه التمر اللي عاد كيطيح باقي جديد، واللي تكلم عليه هو الرطب. الرطب هو التمر اللي عاد كيجينا باقي رطبا جنيا. هذه مريم العذراء عليها السلام كانت كتحرك الشجرة كيطيح التمر كتاكل. ولكن ماشي هذه الآية لا تعني أن كاين بعض العلماء اللي فسروها حيت يعني وقت المرأة اللي كتبغي تولد خصها تشد في شي حاجة، يعني وقت المخاض. نعم، ليس وقت المخاض، هي كانت كتحرك الشجرة وكيطيح التمر كتاكله. حتى أن سيدنا زكريا كان كيدخل كيلقى عندها الماكله في بيتها. نعم. كلما دخل عليها زكريا وجد عندها رزقا قال يا مريم أن لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه. يعني كان كيلقى هي هذه عندها أشياء، المعجزات لا تفسر بالعلم. باش الناس ما يبقاوش شويه يخوضوا في هذا الأمر. المعجزة ما سميناها معجزة حتى كانت مخالفة للقانون الطبيعي، حتى كانت خارقة للعادة. ولذلك الناس اللي كيحاولوا بعض الإخوان في الإطار الإعجاز العلمي كيحاولوا يفسروا بعض الأشياء عليهم. 90% ديال الأشياء اللي تقالت في الإعجاز العلمي كله الآن أصبحت متجاوزة، بما في ذلك تلقيح الرياح للنبات أصبحت متجاوزة الآن. ولذلك نحن نقول للناس لا يتسرعون مع القرآن، كما قال الله سبحانه وتعالى ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل ربي زدني علما. فهذا التمر بالنسبة للحوامل والنساء الحوامل أثناء شهر رمضان، طبعا راهم غاديين ياكلوا التمر. والنساء الحوامل ما يخافوش من الصيام، ما يتخلعوش من الصيام، فقط يشربوا الماء مع السحور مزيان ويصوموا، ما عندهم حتى مشكل. ما يخافوش على الجنين ديالهم. لأن احنا بدينا كان عندنا واحد الظاهرة ماشي غير في المغرب، أنا شفتها في البلدان الإسلامية كلها اللي زرت. أن واحد الظاهرة الآن، واحد التركيز على العالم الإسلامي، أن ملي كيقرب رمضان كيبداو النصائح يمين وشمال، كيبداو بعد التحذيرات، كيبداو بعد التخويفات، يخوفوا الناس. عندكم الأطفال اللي عندهم حاملة، اللي كترضع، اللي يحس بهذا. هذه لا يمكن لله سبحانه وتعالى أن يهلك بالعبادة، حاشا معاذ الله سبحانه وتعالى. ولذلك في الوقت اللي كان في الوقت اللي خص النصائح تكون طبية ولا غيرها كلها تصب في طبق واحد هو طبق العبادة، هذه النصائح نجدها الآن على عكس ذلك، تصب أن بعض النصائح الآن تحث الناس باش يفطروا. ملي غتكون عنده رخصة راه خصو يفطر، لأن لما فطرش كيتسمى عصى الله. إلا كان عنده السكري من النوع الأول، إلا ما فطر بالعكس كيولي تما الإفطار عنده هو الواجب. إلا ما فطرش كيتسمى عصى الله بعدم الامتثال ديالو لهاد الأشياء. فخص الناس يفهموا هذه القضية. اللي عندهم رخص راه عندهم رخص، ولكن اللي صوم راه كيصوم. هذه الغثيان ديال المرأة الحامل، ديال المرأة اللي كتوحم الحمل في الأشهر الأولى، هذا عادي جدا. وهذه غدا تصوم ما شاء الله، غدا تصوم أحسن من الناس. هذه المرأة اللي كتوحم كتصوم أحسن. لماذا؟ لأنها هي نيت ما كتكونش تشهى الحوايج. لا تشهات شي حاجة غدا تاكلها مع الفطور ولا في الليل، كيكون الأكل ديالها بسيط. الصيام كيجيها جيد. لا قدرت على التمر تاكل تكثر منه، تشرب ماء بكثرة فقط، وغدا تصوم ما تخوف من أي شيء. لأن هي هذيك الفترة ديال الوحم والله سبحانه وتعالى كيغير فيها الفيزيولوجيا ديال الجسم عند المرأة، وأن الله سبحانه وتعالى هو اللي أحدث لها هذا الحديث الفيزيولوجي كي لا تأكل. كاين بعض النساء كيخافوا، كيقول لك انا هذه 4 ايام ما اكلت وانا كنرض، لان الله سبحانه وتعالى جعلك هكذا. فاعبدي الله، صلي ركعتين فقط، صلي ركعتين فقط. ما يخافوش النساء الحوامل الا ما كالوش ولا ردوا بزاف، ما يخافوش من الاكل، ولكن يشربوا ماء. الماء مهم جدا، ويحاولوا الحوايج اللي يدوزوا يشرب بحال العصير، بحال الفواكه الطريه، بحال الاشياء يحاولوا ما امكن ياكلوها.